السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان، كيف راكم؟ أمور وهداك 5 5، نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير، وتحياتي للجميع. اليوم شهر 12 16، اللهم بارك. هضانا ما شاء الله. اهم حاجة في هذا الوقت هو يكون البيض جديد 24 ساعة. البيض جديد، شوفوا معنا la reine هي، تبارك الله، كانت كتبان لكم هي la reine فتية ما شاء الله، اللهم بارك، قصيرة. شوف معنا واحد البيض جديد كاين. ما شاء الله. la reine هي في يدي. ها هي la reine، اللهم بارك. صلوا الحبيب الاخوان، اللهم يسر الحضانة ديالها. تحية الإخوان اللي متبعنا وتعاملوا معنا في أي حاجة، ما كيبخلوش علينا في المعلومات، نعطيو المعلومات ونستافدوا منكم المعلومات. المهم الإنسان يتبادل الخبرة بعضياتو. هادو اللي كيسولوا الدراري ديالاش، هادي ديال الدواء ديال الفاروا، بقات صالحة. كنبغيوش نخدمو بالنهار على حساب النحل، على حساب ال piège كيكون عندنا بزاف. كتحل على الصندوق. دابا تخيل تشوف الكادر هذا فيه الحضانة، هذا خاوي، غير عاد علفنا زعما حبة ما فيش، ال pollen كاين، النحل ناشف، حبة د العسل ما كاينش لا هنا ولا هنا، رغم الصندوق مجيش. ويجي واحد راسو مربع يقول لك اللي كيعلف النحل كيسبب له النوزيمة. نوزيمة، هاد النوزيمة ما عمرنا سمعناها، تسمعناها عند واحد كيولدوا الامراض صحة. شنو نقولوا؟ ما كاينش المرض، كاينه، ولكن الانسان كيخلع شي واحد اللي مبتدئ، كيخلعو يقول له ما تعلفش النحل، ما ديرش النحل. في الاخر من يخوالو النحل يقول لك تبعت واحد مربع راه قال لك ما تعلفش النحل. اخويا علف النحل، هو راه عنده المرعى، دير النحل ديالك كما بغيتي انت، قابل النحل، تسوق البنادم. هاد النصيحة كنعطيها للإخوان اللي متبعيني. يجي واحد يقول لي لا راه قال لك فلان ما تعلفش، سيقول له ما تعلفش راسك، انت جلست بالجوع. واخا ما عندوش العسل تبارك الله مبيض الاطار شوية. هذاك هو هذا اللاصق من بعدياتهم. شوفوا هذا الاطار شنو فيه، بسم الله. هو حضانة ما شاء الله. النحر عديناه خدامين فيه ان شاء الله، كنفيريفيو شوية بشوية. تبارك الله هنا كاين عسل مزيان. دابا الاطار خصو يزول، خصو يبقى هو الطرف ان شاء الله. غنبدلو هنا، حيدو هو الطرف هنا، نردو ان شاء الله باش يزول. شهر 3 يحيد، ما يبقاش شي كامل خصو يتحيد. هذا عسل، هذا خصو يخرج على برا. والله التساج اطارات جداد ندخلوهم من داخل. هذا علاش نقول النحل خصو يعلف. هذا يدخل جداد، يدخل هذا خاوي منقي، اتبيض فيه لاري. هذا فيه الحضانة شوية، يدخل هنا. شوفوا هاد الاطار اللي شوية ماشي هو هذاك، يجي على برا. وهذا ما كاين الاخوان، نسألكم الدعاء فقط، اللهم يسر.